مش مرتبطه باي حاجه في الدنيا دي. اما بوعي دلوقتي بقى انا بحس ان انا والله بجد مش هزار، انا دايما مش هنا. يعني انا ممكن اكون قاعده معاكي بس انا مش هنا. يعني انا حتى لما بيجي مثلا يحصل حاجه لابني او بنتي او جوزي، اللي هو انا اصلا مش هنا، انا جايه رحله، انا ده دور انا بأديه وخلاص. بس دي مش حياتي الطبيعيه. عشان كده لما بتحصل مشكله انا ما بزعلش. ليه؟ مش عشان انا مش واعيه لده، لا، انا عارفه ان ده شيء مؤقت وجزء من الرحله دي، وجزء من الرحله، وانا هتخطاه وهعديه. كده كده انا واثقه ان انا هتخطاه وهعديه، وجاي يعلمني رساله وجاي يوريني حاجه. بس ليه؟ شوفي عمق كل حدث بيحصل. عارفه ده بيخليني عامله ازاي؟ انت النهارده في رحله مثلا، رايحه النهارده مثلا مسافره خلاص، فانت السفر بتاعك انت رايحه تطلعي رحله، فايه اللي هيحصل؟ تلاقي نفسك بتاخدي ابسط حاجه، اخف حاجه عندك، علشان دايما ما تبقيش تقيله ولا وتبقي عايزه دايما الناس حواليكي تبقى بسيطه، علشان انت عارفه السفر بيبقى مجهود. فانا دايما عشان تستمتعي، علشان استمتع. عمرك في حياتك بقى انت مسافره الرحله دي بتاخدي بيتك، بتاخدي مثلا حاجات تقيله وتبقي دايما خفيفه. هو انا بقى بحس كده ان انا مش من هنا، دي مش مرتبطه باي حاجه في الدنيا دي.